السلام عليكم أيها المستمعون والمشاهدون الكرام. مرحبا بكم في التقرير الخاص من راديو جيفي باكستان ديجيتال. أنا مقدمكم طارق هاشمي. هيا نتابع معا هذا التقرير المصور الذي يحمل أهم الأخبار والمعلومات الشيقة. راديو جيوي باكستان ديجيتال. تقرير خاصة. غزة، العودة إلى المنازل المدمرة بعد وقف إطلاق النار. غزة، العودة إلى المنازل المدمرة بعد تنفيذ وقف إطلاق النار. غزة، بعد تنفيذ وقف إطلاق النار يعود سكان غزة إلى منازلهم المدمرة، بينما تتراجع القوات الإسرائيلية وفق المرحلة الأولى من خطة إنهاء الحرب. تحولت لحظات الفرح إلى صدمة عند رؤية السكان لما تبقى من منازلهم. يسير آلاف الفلسطينيين المشردين شمالاً على طول الطريق الساحلي نحو مدينة غزة، أكبر منطقة حضرية في الجيب، والتي تأثرت بأحد أعنف الهجمات مؤخراً. وفق تقرير أكسيوس، يعتزم ترامب عقد اجتماع رفيع المستوى حول غزة خلال زيارته لمصر، بينما ترفض حركة حماس أي وصاية أجنبية. تشمل المرحلة التالية من الخطة تصور إنشاء مجلس دولي للسلام. أعزائي المستمعين والمشاهدين، يشعر سكان غزة بمزيج من الفرح والحزن أثناء العودة إلى منازلهم المدمرة. هذه القصص تذكرنا بقيمة الصبر والسعي نحو السلام. هذا هو راديو جيوي باكستان ديجيتال. كان هذا هو تقريرنا الخاص لهذا اليوم. أنا مقدمكم طارق هاشمي. كونوا على تواصل دائم مع راديو جيفي باكستان ديجيتال. دعاؤنا أن يعم الحب والسلام والأخوة في كل مكان تصل إليه أصواتنا وصورنا. شاركونا بآرائكم، وإلى اللقاء في التقرير القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.